صباح الخير. شاي؟ بتسرقيني وانا نايم؟ انت لسه شفت حاجة؟ اوعى. عصب شوية. ها مش انتلا مش مرجلة ولو اوفي دكتور مستوكا برضو شاع خذي بقى الله كمان ايه الجمال ده ما حدش دخل الفيلم شايف ايه ده فين مفتاح ال اوبترا قلت علينا بقول انا اللي هسوق الاوبترا يا منى انت بتحلم يا حلمي